السلام عليكم. كيفاش كنقراو détail ديال une poutre ولا fendant كما كنسميوه في ال chantier؟ في ال plan عندي كل fendant ولا poutre بالنمره ديالو. هنا نمره 10، هذا هو ال fendant اللي غادي نشوفو ال détail ديالو. هنا كنلقى النمرة ديال ال fendant، هنا la section ديالو 30 على 65، يعني فيه 30 في العرض و65 في العلو. بالنسبة لهاد العبارات راه بيطون، يعني فيه 30 بيطون في العرض و65 بيطون في العلو. وملي كنبغيو نخدمو الحديد كنقصو 2 سنتيم ونص من كل جهة، يعني 2 سنتيم ونص و2 سنتيم ونص من هنا 5، يعني 5 في العرض و5 في العلو. وهنا التقطيعه ديال ال fendant وفيها هاد الارقام على شكل des repères، يعني كل رقم كيحدد ليا واحد العنصر معين في هاد ال poutre. وهنا عندي الطول ديال ال fendant و l'espacement ديال الكادر. هنا عندي 30 ساريه وهنا عندي 30 ساريه، كتبقى 7 متر. وهنا عندي l'espacement ديال ال cadre، ال cadre الاول 5 سنتيم، 12 كادر على 8 سنتيم، 10 ديال الكوادر على 18 سنتيم. وغادي نمشي، يعني هنا عندي كيفاش غادي نقسم l'espace ديال الكادر. بالنسبة لهاد الارقام ولا des repères، قلنا كل رقم كيمثل واحد العنصر معين في هاد ال fendant، وهاد الارقام ال détail ديالهم كنلقاوهم في هاد الجدول هذا. في هاد الجدول غادي نلقى la barre، يعني العدد والنوع ديال الحديد، la longueur الطول ديالو، و la forme يعني الشكل اللي غادي يكون عليه. بالنسبة للرقم 1، رقم 1 كيمثل ليا البارات التحتانيين، يعني عندي في البارات التحتانيين 4 البارات ديال 16، الطول ديالهم 8 متر و52، والشكل ديالهم داير بحال هكا، يعني مكودي من جوج جهات. بالنسبة للرقم 2، رقم 2 كيمثل ال renfort، يعني ال renfort ديال هاد ال fendant 4 البارات ديال 16 فيهم 7 متر مطلوقين. رقم 3 كذلك renfort، رقم 3 كذلك renfort، 4 البارات ديال 14 7 متر مطلوق. رقم 4 كيمثل الباره الفوقانيه ديال ال fendant، رقم 4 غادي نلقى 4 البارات ديال 12 8 متر و14 مكودين. رقم 5 كيمثل ليا السماطي، رقم 5 4 البارات ديال 8 7 متر و55 مطلوقين. ال fendant غارق ففيه جوج سماطي، جوج سماطي من هنا وجوج سماطي من هنا. رقم 6 كيمثلنا البانكلا اللي تكون ناعسه في ال fendant، هي هادي normalement خصنا يكون عندنا هنا رقم 6. رقم 7 كيمثل ليا الكادر، رقم 7 هو الكادر ديال ال fendant. رقم 8 كيمثل ليا هاد السرديلات كما كتشوفوا هنا، رقم 8 هو السرديله. رقم 9 هو هاد ال bateau ولا كما كيسميه البعض l'arrivée ولا ال relevé. رقم 9 هو هاد ال bateau هذا، هاد ال bateau ولا هاد l'arrivée. علاش معطي في هاد ال fendant؟ لان هاد ال fendant هذا كيف ما كتشوفوا غادي يتعلق فيه واحد اخر هنايا، يعني هز واحد ال fendant واحد اخر. هاد la partie كندعموها بال bateau ولا ب l'arrivée باش تهز هاد ال fendant هذا.